الله يسعد مساكم بكل خير. نرفع آيات تبريكات التهاني لمقام جلالة الملك ولي عهده والشعب البحريني بهذه المناسبة الطيبة. سلام تسليمة وفا دون تقصير، شعب وحكومة تبني العز البلاد، من دولة ابن سعود حثيت أنا السير مدام نيراهي على كل ميراد. مولاه يفيد الحكي والمعاذير عن دولة البحرين في وقت الأعياد، ولا حسبنا للتعب والمخاسير وجيب صعب القاف والبيت ينقاد. سلام يا نسل الحرار النوادير يلي زرعت العز من بين الأحفاد، شيت صرحا دونها الطامع قصير يا ابن خليفة يا عربين الأجداد. يا حاكم البحرين عساك بخير، فعلك تقاصر دونه شيوخ وسياد، ولي عهده ولي عهدك يعطي العلم ويشير يعمل وله في قمة المجد ميعاد. الله يعز الدار واللي لها يدير، والله يديم الأمن مع فخر الأمجاد. شعب فرح بالعيد ثم غرد الطير، يالله عسى عيد الوطن دوم ينعاد. الله يديم العز حكم المشاهير، وخليجنا نفداه برواح واعتاد. ويعذرون على التقصير، ويعتذر الشاعر مبارك بن سلمان بن ردعة عن الحضور لحصول عنده حالة وفاة الله يجبر عزاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم وين صالح؟ هذه هديه مقدمه للشاعر المبارك بن سلمان بن ردعة، يعتذر عن حضور. شكرا.